مسهل الارزاق، وعين الحسود فيها كلامونير، وما حدكم حاضيني في الدرب وربي عاطيني. وسير دورمي وحيد الحضيه فيما تحفى لكم الجريه، وتغفلون فعل وتغفلون ترك. ها هو سهل عليه الله وخدم مع وزارة الصحة. يلا madame، mademoiselle، خدي الكمامة تولي عندك مشي ديال الحمامة. mon fils، mon garçon، خد كمامة ب100 ريال لا تولي مخلص 6000 ريال. ها ثمن وحدة تدي جوج، و livraison à domicile. اه طلعت انا عندك. واش انا جات مزيانه شي bavette و médical صبني وردي، ها تزيل الهموم وتدوم وتدوم. لا لا، انا كاع ما محتاجه للكمامه، انا اصلا ما كنخرجش للزنقه. oui، انت ما تخرجيش وليني الناس يدخلوا عندك. fais attention، الرادات شي بؤرة شي بائليه وما نعرف. ما شافوهاش هادي، ما شافوهاش. départ صعيب وحنا ال zéro ما عندناش. ما شاف. نعم اختي. خويا، واش عندك كمامه فيها الفراشات؟ نعم. الفراشات. كاينه كمامه فيها الدبان، تاخديها. سير اختي شوفي شي ولد الناس يستراك ولا واش. صاحبي هاد حق الرب بلاد ال catégorie هادي، شي هاد ال catégorie هادي. شو دابا خارجه تقلب على كمامه فيها فراشات باش تجي assortie مع الجلاب؟ وسير انت صدع مخك وسني convention مع وزارة الصحه. واش يا خويا هادو حق الرب لا هما السبب اليومي تسكر تحت. انا نقول لك سلام. واش اخويا هانيه؟ عندك كمامه في ال rose اخويا؟ كمامه في ال rose، بغيتيها للمدام ولا للبنيه؟ لا، بغيتها ليا. كمامه في ال rose لك انت. انت عشيري بلا ما دير كمامه، انت حاله مؤكده. ولكن ما فيهاش الاعراض. ولا صحيبي راه انت عرضه للنقاش. شي دابا المرض اللي عندك انت شي بحال غتقول دوك الهرمونات مع الكريات الحمراء مع العمود. انت عشيري لوبيا. عرفت شنو دير؟ غدير واحد نصف دوره وتمشي نيشان. يلا سير، ولا طاحت لك شي درهم وعندك تهزه. قرب catégorie يا صاحبي مزمره كاع صاحبي. لا لا، وقيلا هاد الدار غفلون، خاصنا نديرو ليها الرقيه. او تا من 8 الصباح وانا مفرش هاد 10 ديال الكمامات، وتقول ما بعناش كمامه وحده، وبالسيف بالسيف ما يلقاو 27,000 حاله في النهار، حتى واحد ما يدير الكمامه. ولد غفلون، اش كتبيع هنايا؟ تنبيع الكلوروكين، هادي ال traitement ديال كورونا. وكمامات الشاف ما كتبيع الكمامات وما دايرش كمامه؟ وبابلو اسكوبار تيبيع الكوكايين تيشمو. هاي الشاف، هاي في ال rose كاع خدام. الله يعزك. تحية للوقاية المدنية، السلطات المحلية. قصحني ولد العبد. سير وليدي حي الكرة وعود عبد السلام، تسير لعب حدا داركم، باقي ما جاتش العطلة ولا تطلق. الله يستر. با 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 با، هادي مرت سعيد. غيخرج راجل من هنا يا خويا، تبعو من هنا. قال لك كدير محاربة الأمية. والله سعيد ما كاين الأمي قدك. كاين شي محاربة الأمية تمشيو لها الناس ببيجامة النمر؟ زيد، هادي مرت ابراهيم مول الحانوت. اي اي اي، واش كدير النعمة يا خويا؟ غادا وتنفخ. غتمشي تسول راجلها مول الحانوت. تقول لي عندك الفرماج وما بقاش. مربي طوبة. زيد غادي بيت الهاشمي. اي اي على الكارطيطه الاخرى. كل نهار موصلها طوموبيل، تقول خدامه في علي اكسبريس. وبا يدور فرحان، بنتي مرضيه، بنتي مهديه. نبق ديك النهار هي جات تسلم عليا ريحتها تعطعط بالشيشه. واش هاد ديال النعناع ما لقيتها ما والو. كنسقسيف اشكون هادشي اللي جاي؟ اي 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 الشعورات، اي اي السروال مزير، هلا طولة وتجري. سلام بافلون. وادي نوفل عنزني ولد الحرام. الله يعطيه مصيبة. لا لا خاصني نتزوج، ما فيهاش. الحاج. وكي دايرة نجاة؟ بخير الحمد لله. واش كاين شي واحد في الدراري؟ لا لا كاين انا. ايوا صافي، كنت باغا غير شي واحد يعمر ليا البوطه. وكمرتي على الباب؟ لا هذيك ديال الكوزينة اللي خوات ليا دابا ديال الدوش. كاين الدرك وانا نعمرها لك. بصح؟ لوحي الخاوي يلا. ويلي على لوحي الخاوي، وطلع طلع. ايه نطلع الوالد فين؟ غادي للجامع، والجامع راه من هنا. لا غادي لجامع السنة. غير جامع السنة مخاصم مع الفقيه. ولا تصالحنا. ايوا تصلى نصليو جماعة. حتى انت وليتي تصلي من اليوم. ولا سير توضا انا نسبقكم. موضي. دابا عينك فاش؟ انت اللي فاش عينك الوالد. سيدي انا غادي نتسخر النجاة، نجيب ليها البوطه، ما بقى حتى واحد يدير الخير. نجاة طلع عندها في الدروج شل الكاطريان والصلاة كتصلي كاع. اسيدي ما بقيتش غنتسخر للنجاة، ما بقيتش غنجيب ليها البوطه مزيانه. انا مشيت للجامع يلا. والوالد الجامع راه من هنا. فاش عينك يا ولد الحرام؟ طراد معايا في الهضرة بحال البندير. يا ولدو الحاج شفتك ما طلعتيش. سيري تزمريت انت من قبيلة، انت نقول لوحي في الخاوي. ها هما عاقوبين. فو يا لطيف، ها هو الوضو كسرناه تا هو. فين هو داك اللي قال لك باغي يصلي العصر؟ حلينا الوالد الباب دابا. اسيدي بعد مني، واش تخلينا في الزنقة كنموتوا بالبرد؟ سير حيد عطيني شي ساعة اسيدي. ودابا الوالد شنو عندك دابا؟ مريض. نجيبوك الطبيب. وسير عدو التاق. نديوك عند الطبيب. اسيدي ما دينيش عند الطبيب. نمشي نشوفك شي دواء. وشربو. نجيبوك شي واحد يقرا لك. ويقرا لك تا خوك نيت. دابا الوالد قول لنا باش تحس البرد. وقولها نمشي نجيبك شي كولونات تلبسهم من التحت. اسيدي ما بغيتش الكولون، انا بغيت اللي كتلبس الكولون. عينك في الزواج قول نجوجوك. انت اللي قلتي، انا ما قلتش. اسيدي مني قلتي انت والله ما نخسر لك. ايه واش الوالد حاط عينك على شي وحده؟ اودي حاط عيني على بزاف. ها اللي اختاريتها وليدي انا نبصم عليها. واش دار لك فاطمة؟ واش فاطمة مرت سي علي اكل غليظة؟ واش هما ساخين بيا الكفرة بالله ولا واش هادشي؟ سي علي مسكين باش مات سبابو الفتق. كيفاش الفتق؟ هذاك موضوع اخر وليدي تقيل حتى من بعد ونعاود لك. واش دار لك في حليمة؟ واش حليمة مرت سي احمد؟ لا لا نبدا نشم فيها ريحه صاحبي. حشومه. لقيتها لك الوالد نجاة. لا وانت نجاة راه غنشم فيها ريحه الدرب كامل. ايوا فاش عينك الوالد؟ سي ابراهيم. لا لا بنته الصغيرة. زينب. فاش دويتي مع الوالد؟ غادي واحد النهار قلت لي كي داير عمي فلون وهي تحب لي ليدي وبورشت. وصافي لا اله الا الله. الوالد انت موجود؟ واجد. ووجد واحد 20,000 درهم. أوه ديالاش؟ وديال العرس ديال الخطوبة ديال. هادوك كولونات اللي قلتي لي يا وليدي قبيلة شحال دايرين؟ و60 درهم. واقيلا غتجيب لينا شي ربعه ودخل، راه كاينين المان. هاد الليالي راه باقا مطولة معانا. وحال الزكرون. عليك الزواج. حنا كيما نديروا الخير ويدوروا علينا، حنا كيما ويبكري ما عندنا الزهر، حنا كيما نديروا الخير ويدوروا علينا. واش انا جات صباح جميل هانيه، واحنا كيف ديما. ولد غفلون. اش؟ كاين شي ولا فرشي؟ انت راه كاين كلشي. شنو؟ بين لي. حافظ كلمة السر؟ حافظ. يلا عطيتو للحيط. راب عليا. عطيتو للمش. قمشوا ليا. عطية. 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 اش غيعطيه؟ عصير في كيس كبير. Bien joué حمادة. يلا شد. مد. يلا دور يا احمد. لا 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 يا امال، كلمة لا ما تقوليش، كلمة لا ما نسمعش. جيت اعتق اعتق، راني مزير. ويا شيري الطوالي دخل كب الماء من تسالي. ومشيت اصاحبي، اعتقد باللي هي صاحبي. طلق طلق. وضرب طلع. هاي. مزوره ما والو. يلا صاحبي اعتق. يلا ناترا دور ميا. الصرف. تاش من صرف راك غادي voyage organisé عشيري VIP للمريخ، وهادشي راه كاع ما حاسب لك ال bagage. يلا عوج اصاحبي. ومشيت السيمانة اللي فاتت، يلا خدي حسبتي لي 70 درهم. السيمانة اللي فاتت صحيبي مشيتي في ميني بيس، دابا راك غادي في صاروخ سرعة الضوء. يلا دور ولا نقشر خويا. مزيد مزيد. اش باغي؟ قرب. تدوي من تما سال. قرب. تدوي من تم. باقي غتبيع تسري الحسيس. شوف هادشي هنا مع الجيران اصاحبي. قلت لك قرب. اش باغي؟ باقي كتبيع الحسيس. الاولي تنبيعو نشري في الشوكولاط دابا. عاقبك انا كتبيع الحسيس. باش عرفتي؟ باينة من دوك وزوز الصرع اللي كيزيو عندك. دابا فاش عينك البالوك دابا؟ بغا نخدم معاك. انت تخدم معايا؟ انت سير قابل لا عندك شي حفاره خدم معايا. وزربني مزيد دابا العطلة وال confinement، زربني وليت نعزب. سير اخويا انا جربتك، يلا بيع واشري بين ليا. والحسيس 400، والحسيس 400، والحسيس 400. والعذاب ما تقولش اصاحبي الحشيش 400. نقول الحسيس 400. لا. والحسيس 600، والحسيس 600. سعيد انت ما تقولش الحشيش 600، الحشيش تيتباع بالريق. والحسيس غاب الريق، والحسيس غاب الريق، والحسيس غاب الريق. اصاحبي الشاب مريض انت ولا مالك اصاحبي؟ الحشيش يتباع بالسكات. انت شو دير اصاحبي؟ كنبيعو نشري الحسيس اصاحبي. انا هادشي خصني ندخل عندك الباب. والشمس سطعت والجو زميل هذا اليوم، وفرنسا أضألت هذا فصل الصيف. بابا رفيل ذكي زميل، هيا سدد الكرة يا مازن. المهدي اش كدير هنايا؟ وعزان يا خي مزيد البرد لداخل وانا نخرج هنايا ندفى. ومال عينك حمرين؟ والو خي مزيد داك الحسيس اللي زبسي ترى المزيان اخي مزيد. واش كميتيه كامل؟ لا لا عزوز. شافك الوالد؟ وانا وياه ضربنا وفين هو دابا؟ راه طلع عند نزات قال لك حقا يبدل ليه السومو، هو خلى لي ال transport ديالو هنايا. والسلعه فين هي؟ تربعت قلت يا خي مزيد بقى الساعة صدقه. بعتي كلشي. والفلوس فين هما؟ لا قالوا لي سيزي نزيدو نخلصو. وثيقة هاد الناس. confiance. وهذا اللي خدمنا عندك فين هو؟ وتراسو بزاف اخاي مزيان، كلهم لابسين مونطويس ودايرين واحد اللعيبة هنايا بحال ديال ال capitaine ديال الفريق الوطني. هذيك الباندا فيها حرف الشين ياك؟ فيها حرف السين. وانت راه ما بعتيش السلعة، انت راه بعتي خوك. مني هبط الويد من عند نجاة قول لي جيب القفه بالوفا، انا مشيت. فهذا خاي مزيان. غادي اخويا voyage organisé مع هاد الناس الاوكيمدن وغنرجع. قلت لي راك خاي مزيان، ان شاء الله خاي مزيان. الشمس سطعت والجو سمين هذا اليوم. شمس سطعت والجو شمس سطعت، كاينه شي شمس سطعت مع 9 ديال الليل وانت بي كنتي. وانت دار السبب الوالد. وليك ما داركش الديسكو اللي تيشطحوا فيه. ولا الوالد دار السبب راه هي تنديرو فيها الانسيطه والسير والمسرح. السير والمسرح، اذا القضية ديال اختلاط الدراري والدريات. اين الدراري واين الدريات الوالد؟ ياك تنقول لك مسخوط الوالدين البلاصة اللي فيها الدراري ما تمشيش ليها. ونهاني الوالد راه كلهم عسراني. ها واش كنتي كدير في دار الشباب؟ دابا راه جا واحد المخرج اليوم ويدير لنا واحد ال casting ديال واحد المسرحية ويعطيني دور رئيسي. الوالد ولدك غيولي فنان. وسميت هاد المسرحية؟ بنات لاله منانه. ويلي، وبنات لاله منانه انت اش غدير معاهم؟ انا هو لاله منانه الوالد. الله اكبر، شوها. قول يا وليدي هاد المسرحية فيها شي فلوس ولا على الفضيحة على الخاوي؟ لا فيها شي حاجة احسن من الفلوس الوالد. غيعطوك دار؟ لا الوالد. كريمة. وتسلى الوالد. ايوا ويعطوني شهادة تقديرية. ونصرفوها في البوسطه. وتسلى الوالد. شي دابا شهادة تقديرية غندير لها واحد الادر ديال الخصب وغنعلقها عندي في البيت، حيت خاصني بزاف ديال الشواهد التقديريه الله نصايب بطاقة ديال الفنان. عاد تولي تخلص. لا الوالد ديك الساعة عاد يعترفوا بيا انني فعلا فنان. والبطاقه فيها شي امتيازات ولا هسك بويه؟ لا فيها الوالد، فيها ال train فابور. لا 30%، فيها سميسي، فيها انيسي، فيها la carte nationale وزرقاء، وفيها حتى ال signature ديالك. لا ديال فردوس. ويلي شكون هاد فردوس مسخوط الوالدين؟ والتسعة الوالد راه لا سمعوا ما غيعطيونيش بطاقة الفنان. هاد فردوس شي مسؤولة كبيرة. والتلا الوالد راه فردوس هو وزير الثقافة. ياك وزير الثقافة سميتو فردوس. قولي عليه عطاوك دار ديال لاله منانه ولي الدواج هي عوجه من الفوق. زيدي زيدي. كيفاش؟ زيدي يا لاله منانه زيدي. قالك فردوس. دابا نعس انا الوالد وحلينا الباب. انت سير دخل تنعس. راه ما عندها اصلحه تحبسني، انا راه فنان. وانا سيدي ربك، وهذيك المسرحية ديال العيالات والله الا مشيتي ليها. باغي دير شي حاجة ديال الفن، دير شي حاجة اللي فيها الفلوس. غادي دير هي التمثيل ما فيهش الفايدة. والوالد راه الفن في البلاد ضروري بنادم ما يضحيو شوية ديال المعاناة وداك. وهداك الشيء اللي قلت انا ليك، ها هما هادو اللي سبقوك دابا في ال domaine وباقي لدابا سيدي كيعانيو وغارقين في الفقر حتى لهنا. دابا الوالد شنو الحل في نظرك؟ دير شي حاجة اخرى فيها الفايدة. اين الحل؟ اما هو غنديرو الغناء وفيه الفلوس. ويلي الوالد عرفتي وزارة الثقافة شحال عطات للمغنيين ديال الفلوس وترى. وكتعرف تغني؟ والله يا ودي الوالد زربني. سير. وهادي chanson en demande خاطر الوالد. ويا المعذبني ويا المخاصمني ويا المعذبني ويا المخاصمني واش هاد الصوت؟ ولا الواد راه خصني بزاف ديال l'autotune وشوية ديال العسل الحر. شوية ديال العسل الحر. وانت وليدي واخا تشرب الواد الحار كامل صوتك غيبقى هو هو، وهذا الصوت وليدي راه ما غيجيبش لك الدعم. وشنو غيجيب الوالد؟ غيجيب لك الصداع والحبس. الزين la taille كلسي عين عندها فورمه كلسي عين الروس في الملاص ربي ودوسي الى زوج زدرمية ما تلوحيش اولسي خبيثة الغدا وغنحتاجو. وا ولد غفلون اش كدير؟ دابا عمي القايد وزير الثقافة سد لينا المسارح، فهمتي؟ حنا خرجنا للسريع باش نديرو فن السريع بحال ال style ديال اوروبا. وهاد فن الشارع اللي كدير عندك ليه شي رخصه؟ ويلي عمي القايد هاد ال style ديال فن السريع ما تيبغيش رخصه، هاد ال style خصو الدعم، فهمتيني؟ دابا وزير الثقافة عطاه الفنانين الدعم وعطاهم الدفعة الاولى، انا مازال ما سديت الدفعة الاولى. دابا غير الدفعة الاولى. ما قراتش غير اللي ما تعاود. السي القايد. وابا غفلون وكي داير شوية؟ اللهم لك الحمد. ها انت الدري راه منين فاق مع 9 الصباح هو يضرب في ديك الكمانه. مزيان. هو باقي ما خدا لا دعم لا والو. لا يلا عطيت ليه الدفعة الاولى. ولد الحرام ما قالهاش ليا. وهاديك الدفعة الثانية امتى؟ محتاجين ليها. راه واقف عليها. يقدر نعطيها ليه دروك. عطية. هي اللي ما تعاود. ابا غفلون دخل ولدك راه 8 هادي دوز بخير. خديتي الدعم ولدي ياك، عطاك الدفعة الاولى والثانية. يلا جمع لي داك ال matériel ونسى الفن قبل ما نزيد وليدي الثالثة والرابعة، نقدر نوصل معاك حتى للخامسه. اسامس العاسيه الصحني واللعب. هاد الحلقة كنقدموها مساهمة منا في التحسيس بأهمية اللقاح ضد كورونا. شكرا وإلى اللقاح. ابا غفلون وكي داير بخير؟ والله يحفظك. مبروك واشرك. والله يبارك فيك. غفلون مبروك اللقاح. والله يبارك فيك. ونلقحوا ونعاودوا ان شاء الله. اي واش هذا مبروك؟ ومشي وامشي. مالك الوالد هاني الوقت ولا واش هاد الناس شاربين شي حاجة من غير الماء؟ ما كان ود وماك شي واد وريني. وانت لا تبين جالس ابن ادم بخيطي بيطي مبروك اللقاح مبروك العيد، ما فهمت والو. ودابا ما فهمتيهمش الوالد. مبروك اللقاح مبارك سعيد، يعني الحكومة جابت لنا اللقاح نتلقحو كاملين. واش ديك الجلبه ديال الكورونا؟ ويا الوالد مبروك عليك، شنو غتتلقح انت الاول؟ لا وليدي انا سامع الصفوف الامامية، وانا الجامع كنمشي معطل ديما مصلي في الصف الاخر. والوالد الصفوف الامامية كيقصدوا بها رجال الصحة، رجال الامن، رجال الشرطة، يعني والناس ديال التعليم، فهمتي؟ وانت قلتيها عمرك شتيني وليدي لابس كسوه ديال البوليس وهاز فردي؟ قالوا لك عليا الكولونيل غفلون، ياك ما انا قالوا لك الطبيب التازي كنحيد الشحم وما فراسيش. نوض قاعد. والوالد الصفوف الامامية يعني فيها المسنين الشراف وبحالك انت والشرفيه امك ولا قد تطلق القبا. وانا راه باقي شباب ونجري معاك من هنا حتى لبنكرير. واصلا بنادم في الشارف كيقولوا على داك اللي وصل 100 عام، وهذا اللي يوصل 100 عام يا ولد راه ما بقاش شارف، هذا راه ولا واحد القرن. الله ينعل بن السعبوف طرات معايا في الهضرة. يلا ولدهم. لا دا خصني ندخل ليه. واشرح لينا الولد علاش ما ديتش اللقاح؟ ياك اسيدي هما قالوا اختياري، انا اختاريت ما نديروش. والوالد الله يهديك راه خاصك ديرو، حيت ملي غديرو غتقول bye bye كورونا، bye bye المعقم، bye bye الكمامة، وغترجع الحياة المجاريه. يعني راه حالك الوالد مواسم الشوا والتشنشيط. ولي تعرض عليك شي واحد للعراس والمناسبات، ضرب الدجاج والسفه، فهمتي؟ وانا سيدي كاع نين فريد بغيت ندير هاد اللقاح، منين غنجيبوا ليه فلوس؟ والله ديك الوالد اللقاح راه فابور، وهادوك جوج جروحات اللي غيعطيهم غيجيبهم من الدار. الوالد وقال له سرتي انت وغتصيفط message فين نمرة la carte nationale ديالك 17 17، غيجاوبوك فين وكيفاش ووقتاش. وانت قلت وانا وليدي راه ما قاريش، ما نعرف لا نصيفط message، ما نعرف نخربق التليفون. اللقاح ما قاريش، ونهار الدعم ديال كورونا تسابق على التليفون وتعمر العباد الله في الدعم. واش دابا بحال باغي تدعقني؟ لا جي صرفقني نيت. وانا سيدي درت اللقاح، درنا الاول درنا الثاني، ولا طرات لي شي حاجة شكون يعقل عليا؟ هما الوالد الو اليقاده، كاين طبيب خاص ديالهم غيوريك كل شيء وما يكون الخير ان شاء الله. دري ولد الحرام حافظ، واش انت اللي من الصباح انت جالس لي دير اللقاح دير اللقاح، انت وخوك غدقوه ولا مبيعين العجل؟ غندقو انا وياك الوالد، المهدي ما يدقش. علاش؟ حيت عنده ناقص 18 عام. كيفاش؟ دوك اللي عندهم ناقص 18 عام عندهم المناعة قوية. ولكن على هادشي ديال المناعة تا انا راه ما غنديرش اللقاح. علاش؟ وتا انا راه عندي المناعة قوية. باش عرفتي؟ ويلي بقى نطحن خيز ولفت الفجل كرعه كنشربهم كاملين في بصاره، وشي الشحمه اللي دام كنشربوا الكرعين كنضربهم بالكرعين، ما كيقرف لي والو ما كيضرني والو. الوليد انت راه ماشي المناعة اللي عندك قوية، انت راه المسرار الغليظ اللي عندك قوي. الله حمار. ايوا اش عطى لينا السحور صافي، باغي نتكعكعونا باغي نتقفونا. والوالد وغفلون وانت تصدع مسخوط الوالدين، وانت راه دايرين لينا السحور في العتبة ديال الباب، وانت رمي الزبل كون راه شي كوشة هذيك. وانت شمن كوشة الوالد؟ كاينه شي كوشة فيها الوراق والجداول والحجبان، وانت واخا يكون مولا صارت imprimante. والسحور وترمي الزبل ودوز غسل يدك بمعقم. وانت الوالد واش دختي انا لاقي كورونا طايحة في الارض غنغسل يدي، وانت راه السحور مولات تخدم ولا عطا الله عطاه. ويلي على السحور اجي ياك ما ساحرين لك انت، وانت سحروا ليا الوالد. انا السيمو لايف خدام في الفوركس صافي، هادو العديان ساحرين الخو. انت علاش يسحروا الخو يعني؟ السيد قاري، وانت مالو عنده الدكتوراه في علم البطبوط، وانت راه السيدة اداب يا الوالد، وقاهرين وبصل البسام واملاء الفراغ وشكل. ومني ما ساحرين لك لا انت لا خوك، شكون بغا؟ انت الوالد. انا يسحروا لي انا عندي مال قارون، وانا وليدي هاد الخربه اللي عندي وربحة ريال ديال التقاعد وجوج عجوله، والوليد عندك جوج عجوله ومخبيهم عندنا. لا وليدي ما مخبيهمش، ها واحد كيحفظ لداخل وها واحد قدامي. يلا دخل طرعه، قال لك السحور. دابا الوالد السحر انواع، كاين المدفون هو هذا اللي غزقوا لينا في العتبة، وكاين السحر المرشوش هذا لا تخطاه بنادم بحال غتقول شديتي chargeur ديال الضو وزرعتيه في 220 دوزتي ليه الكابل للتليفون، واش كيوقع؟ كيولي يتشارج التليفون الوالد. تعرف اش كاين هادشي؟ عاد كاين عاوتاني السحر المأكول، هذا الاخر هذا لك لا بنادم مشات l'afficheur l'incassable ال baffle ال micro تيولي هاد التشاش وفش. وهذا الوالد كاين واحد السحر واحد اخر ديال الشوف، الا شافك بنادم كيسحر. كيفاش؟ بحال ال plan ديالك دابا انت ونجاة، ديك النهار هي دايزه من حداك نجاة كنتي كتوضا تمضمضتي شي 17 مرة، انت دابا وليتي حاضيني وليتي تجري معايا، وانت راه كنضحكوا معاك الوالد. تضحك معايا انا كرينك كنس كي داير واني انت البد. قول لي الوالد، دابا انت شاك في شي واحد اللي يقدر يسحر لينا؟ شاك فهمي؟ ابراهيم مول الحانوت. انت ابراهيم مول الحانوت علاش يسحر لك الوالد؟ وانت ماشي السيد تيتسال 5000 درهم ويسحر لينا باش ياخذ فلوسه. وابراهيم مول الحانوت الوالد لا بغى رزقو ما يمشيش عند الفقيه يسحر لك. فين غيمشي؟ غيمشي لل commissariat déclarer بك باش تشد. لقيتها شكون؟ ربيعة مولات الربيع، وهادي اللي في الدورة هي اللي ساحرة لينا. وعلاش تسحر لك؟ ماشي ربيعة كانت صاحبه امك الله يرحمها، وكنت غناخدها هي، ساعة عجبتني امك وانا ناخدها. الوالد شوية ديال الاحترام، امك طلعت مزيانه. الوالد كيفاش امي مزيانه؟ عمري انا قلت لك امك مزيانه؟ انا امي ما مزياناش، ولاني انت امك مزيانه. الوالد راه غنديرو شي طاب وشي مطاب، شوية ديال الاحترام الله يخليك. حتى البدا ترى امك هي مرتي. ولا هو الوالد ما تدخلش معايا في هادشي. الوالد شاك انا نجاتي اللي ساحرة لك. انت نجاتي علاش تسحر لي؟ وباش وليت تبغيها؟ انا راه نجات كنبغيها بلا ما تسحر ليا. كيفاش؟ درب كامل كيبغيها، الله يعمرها دار ومزيانه ومهوره طريفه. ودابا الوالد غنبقى انا وياك برا الدار ما ندخلوش. وحتى فين غندخلوها الشريف؟ وحتى راه ما ندخلو حتى تبطل هادشي. الدار راه ولات مسكونة فيها الجنون. ايوا كيفاش غنديرو نبطلو هادشي الوالد؟ غتمشي عند عبد الله غتقول ليه عطيني ولدك الصغير جيبو طير لينا المهنة. ولاش غيطير لينا ولد عبد الله المهنة؟ باش نحرموه على الجنون. وحتى راه لا جا طير المهنة راه غيحرم علينا حنا والجنون، غيولي ساكن فيها الدبان. زيد السي فقيه، زيد زيد. مرحبا مرحبا. تشوف بديتي تعزم من دابا؟ لا راه عايز غبا دخلات ليا لفمي. المهم الدري راه لداخل، انا غنبقى على برا، خاصك شي حاجة عيط ليا. خاصني واحد 1000 درهم الله يرضي عليك. وتدخل دير خدمتك قدام مجموعة. صافي لا مرحبا مرحبا. oui oui. بشوية على الدفاع. وبحق يا هونين يا هونين ودي اشواشين وتوشمين وفهمين. قول يا سيدي شي بانيو ديال الماء سخون. واش فقيه ولا قابله؟ ايه اسمح لي الله يرضي عليك. عائد سكت نخريه لاله يا فيل. قول يا سيدي كاين شي قنوه؟ ودي علاش القنبه؟ باش نكتف بها المريض. وسير راه في المجر. في المجر. خرجوا منه يا كفر بالله. ارى القنوه، ارى رجليك، اجا رجليك انا فريد. هيا قول يا سيدي كاينه شي جنويه؟ ودي علاش جنويه؟ تحزمات ليا القنب بغيت نقطع بها دغيا. سير راه في القبيطه لتحت. قبيطه. هاي هاي هيا سكت وطري. خرجوا منه يا صاحبي، وخرج منه يا عدو الله، خرج منه يا عدو الله. بلاتي بغيت تخرج. قول يا سيدي كاينه شي هراوه؟ كاين البوردو. طلقني دغيا راه نمشي نصرع به السكاع. قضي غرض. ايوا هيا هيا تجري هيا اجلس. صافي السي الفقيه قضى الله الغرض. صافي صافي تاكدت. مناش؟ تاكدت بلي ولدك ما خاصوش فقيه. واش خاصو؟ خاصو ريكو هو اللي يجي يخلي داربو. خطواني كان هيقتلني. هو اللي مجيد. بلاتي يا سيد سوفي انا مسح دا السرزم باش تسد لي ال connexion مزيان. السعودة ديالي دابا مزيان، دابا تتباني ليا اصدي. انا توحس يفسنو لابس السي حسومات شوف ساد. دابا انا عيطت بغا نسبق العالم، بغا بسوفي باش نقول لك اسليبيديس على لافيو هابي سان فالنساين. سي القصة ديال الحب ديالي انا ويا اساد فين تبان ايسو ليلى وداك مهيدي والسايقه، فهمتيني؟ سي حبي نقدر نصبر مع انايا تديري مستقبل عاد نتزوج بك، ما عنديش مسؤول والله، نفرس معاه حصيره في الارض ونعيشها بالخبز الماء. في راس واحد القضية، انا نزلت خطباتني بيلوطو وما بغيتش والله. زوج عاد نزلت خطباتني واحد خيسي لاباس عليه، عندها الطوموبيل، عندها الفلوس، عندها فهمتيني، هي مهمة كبيرة في العمر شوية، ولكن انا ما بغيتش نبيع سبابي رخيص. عاوتاني نزلت خطباتني واحد خيسي زهوانيه، فهمتيني، وانا حسومه نقدر نتزوج بها، تدخل عليا وصحاباتي يسالوا عليا انا في الدار حسومه. انا تنبغي اساعد نتي وغنتزوج بانتي، وصافي انا ما عنديش انسون مع دارهم، هي امي وبا وبا. هو عندي شرط واحد السهوده ديالي، هو ان مني تزوجي بيا تخليني نامل قرايتي، صافي يلا. الو سيد، شوف انا راه خرجت من الدار، عرفتي راه خرجت بزز، كاين مزيد في الدار سلت. شوفي انا غنسد طاكسي صغير وغادي نسي عندك، صافي. شوفي ما خصناش نتعطلو، حيت لا تعطلنا غيعلقني الوالد في السطح. شوفي انا يلا اسمن عافي غنجلسو حد. لا لا دي لاس فياس فيها السيسه تلصق ليا ريحه السيسه في حوايجي ويسموني ويديروا معايا شي حاجة ما هياش. يلا باي باي. ويا البروش شبي غادي بهاد الروينات؟ غادي المدرسة خاي مزيد، ومدرسة وداك نونوس لاش؟ دابا خاي مزيد عندنا حصة ديال علوم الحياة والارض، والاستاذ قال لينا نجيبو شي حيوان باش نديرو ليه التصريح باش نقراو عليه، وملي خاصك حيوان ما كنتيش تدي نونوس هاشي. واسمن حيوان غندي خاي مزيد؟ غتمشي انت والسي الزعامه خاي مزيد، زعمتي عليا. وشي كيسحابك انا جي من المريخ، جي من شي كوكب اخر، وانت راه من البعيد كتبان معيد. بس عرفتي يا خاي مزيد، وراه باينة من هاد الورد وهاد نونوس وهاد قوة الحموريه من البعيد ضحايا عيد الحب. شوف اخاي مزيد، ملي حصلتيني انا بغيتك تعاوني. انا راه اول عيد الحب عندي مع الحب ديالي، دابا راه تنوقف قدامها تنتستريس، تمشي ليا ألسي، بغيتك تعاوني يا خاي مزيد. دابا دخلتي عندي القطاع الهضرة، ناوي فراسك انا هو الكوتش ديال العلاقات الغراميه، انا هو رضوى الشربيني ديال الدرب. اول نصيحة اخويا المهدي، لوح عليك هذوك الكادوات. لا خاي مزيد، هاد السيرة مسري بالفلوس، هاد السيرة ادو نعطي لصاحبتي. ثق بيا اخويا مهدي، لوح عليك الكادوات. ودابا مزيان الدريات اخويا المهدي كيبغيو شي واحد يكون حرش. لا خاي مزيد، راه تيبغيو الانسان يكون رومانسي، وي رومانسي ولكن حرش، فهمتي؟ شري ال cadeau، صورو بالتليفون، صيفطو للدريه في الواتساب، فهمتي؟ ها انت رومانسي. سير تلاقى معاه في شي قهوة، قول ليه نسيتو، تقول لك يا ولاد وانت حرش. الدريات الحبيب راه كيبغيو اللي يضربها ويتصالح معاها في نفس الوقت باش تولي تبغيه ويبغيها. دابا خاي مزيد، انا باش تولي تبغيني خصني باش تولي تبغيني مزيان. وشوف الدريه سير دير معاها في قهوة مور 3 ديال العشية، كتكون يلاه مغديه، كتولي تكونسوميها الماء، فهمتي؟ ويجي عندك السربي زرب عليها في consommation، خذ قهوة كحلة و café crème، فهمتي؟ ما تفوتش 20 درهم على قد تجيب. لا ولكن اخي مزيد راه هي اللي تتخلص ألسي، هي اللي كتخلص. اذا اخويا غتلاقى معاها مع الوحدة مور الظهر، وما تمشيوش للقهوة، سيروا للصناع، فهمتي؟ خذ شي tacos mix مزيان double XL بال frites، وخذ شي salade fruits مهوره. من بعد سيروا للقهوة، خذ شي عصير ديال avocat fruits secs. من بعد سيروا للبحر، فهمتيني؟ ودي la carte، دي la carte والتعبئه في تليفونك تكون. علاش اخي مزيد هادشي؟ حيت يقدروا يعيطوا لولي امرك في اي لحظة. بوليطانو. risquer و en danger. اجي اجي اجي. صافي قفرص اخي. انت مالك السي؟ صافي نسيت فيها اخي. تهدر. غيسدوني البوليس اخي. تهدر السابي. ياك قلت لي اخي مزيد الدريه باش تولي تبغيك خاصك تضربها وطلب من السماحة باش تزيد تبغيك. اييه. هذاك الشيء اللي درت مع وقفت انا وياها قالت لي السلام ونضربها بنص، طاحت ضربت راسها مع الطروطوار اللي صغير. صافي اخي مزيد يلا غنهبط نطلب من السماحة وما يتجمعوا الناس زوقه l'ambulance. صافي اخي مزيد. واش درتي؟ هربت اخي مزيد، بانت لي الصلافيط وانا نهرب. خوت الوالدين شنو دار؟ قول لي اخي مزيد دابا ملي غتخرج من السبيطار غادي تعيط ليا ياك ونطلعوا في القهوة وغتزيد تبغيني كثر ياك؟ اييه غتعيط ليك ملي تخرج من السبيطار وتلاقى وهو ماشي في القهوة. وفين اخي مزيد؟ في المحكمة عند القاضي. قضية عندك صعيبة يا شيري، ترى غيحكموا لك بقانون 490، غيحكموا لك بالعنف ضد المراة وغيحكموا لك بالنفقة وتعترف بولدك. صافي اخي مزيد وليت اب. لا وليتي صوابيق. مشيت مالك اصاحبي؟ يلا صاحبي راه الفلوكه غتخرج 12 هادي اصاحبي. صاحبي انا جيت تسناني في راس الدرب هز الصاك ديالي انا معاك اصاحبي. صافي جبتي معاك الحمص ديال تركي داك الرطب. مزيان. ما تنساش ليا داك كابل تيبسي ياك. وانت حنا غادي نحارقو في التيتانيك راه فلوكه طلب الله ما تكونش متقوبه نغرقوها اصاحبي. سير يلا تسنى. سير راه كيتسناو. يلا راه تعطلتي. سير اخويا تسناني في راس الدرب الا طيارة ديال والو. وفين غادي اخي مزيد في الليل؟ خويا المهدي غنجيك من الاخر، انا غادي نحرق. علاش تحرق اخي مزيد؟ خويا الله يجعل البركة، هاد البلاد ما عطاتني والو. انا نعطيك اخي مزيد، نعطيك 10 دراهم، وانت ديك 10 دراهم سير شارجيها connexion ولعب بها Free Fire. وشنو بغيتي الدولة تعطيك؟ انا خويا كفاءات، بغيت البلاد تعطيني الخدمة. قاري؟ لا. عندك سي ديبلوم؟ لا. عندك سي formation؟ لا. عندك سي صنعه؟ وانت لا صاحبي. وفاش بغيتي الدولة تخدمك بهاد ال configuration؟ وانت قلتيها راه خاص الدولة تقريني وتعلمني الصنعة وتخدمني، وبما ان هادشي ما كاينش خويا غنمشي للغربه نصوفي راسي، غنمشي للطاليان. فراسك اخاي مزيد بلي اوروبا راه ما بقى فيها ما يدار. وشي هاد الجملة هادي قالوا هادوك اللي سبقونا باش ما نمشيوش نزاحموهم تما. دابا انت اخاي مزيد باس حرق فاس باغي تمشي؟ غنمشيو اخاي مهدي في اليخت. شنو اليخت؟ شي داك ال bateau اللي شطحات فيه الراقصه مايا، هو هذاك اليخت، ها هو ما فيهش مايا. وشنو فيه؟ فيه اخويا الروبيو كيتسناني معطل عليه بنص ساعة. بنت اللي بغات تمشي للطاليان فاس باغي تخدم؟ حتى ما غنخدمش اصاحبي، غنمشي غندبر على شي طاليانيه لاباس عليها، بقات ليها شي دقايق وتموت، وغنضربها بشي ورثه وغنصوفي راسي ونصوفيكم كاملين. دابا انت باغي تزوج الطاليانيه، كتعرف تهضر بالطاليانيه؟ وانت راش كندير الطاليانيه انايا؟ اسمع، اسي ميلانو، نابوليتانو، جيفونتيس، روما، فيرونا، كاتوزو، يلا pronto mamma mia. شنو pronto mamma mia؟ بالدارجة هي دخلت ناس قبل ما نخلي دار بوك. باروشلا. اللهم صل عليك يا رسول الله، اللهم صل عليك يا رسول الله. والله الا حشومه عليك اخويا الروبي مخرجنا في هاد العاصفة، والشتا ما قاريش النشرة الجوية. حتى لا راه تلف يناير مع فبراير. ولك ساعة دينا بجوان. جوان؟ راه صحيبي دور ليا. تيجي جوان انا وياك على الشهر اصاحبي. انستينا الصاحبي. اللهم صل عليك يا رسول الله. الدراري شكون عنده Waze في تليفونه؟ علاش؟ باش نعرفوا فين وصلنا اصاحبي. ويلي باش نعرفوا فين وصلنا خاصنا Waze، تمانا شادين l'autoroute الانزكال، اكثر خاصنا بوصاله. بوصاله؟ وهي على الفايكينغ ابوكاليبتو انت والروبيو، وتزدي ضرب ليها 4 ايام وخليها تكسير يا معلم. هي اللي ما تعاود. oui ايوا واش قلتي ندير؟ اضرب quatrième. هاك ديرو انت. حيد عليا الروبي وهاد الشيء اصاحبي. الدراري شكون اللي باقي عنده شي حمص؟ ها هو الدراري، ها تضربوا قيس. راه صحيبي. هاد الحمص عندك راه تزق من قص صالح للماكله. هاك هاك. شنو ندير بيه دابا؟ هذاك خبيه الرمضان دير بيه الحريره. واخ مزيان. لا والله مصلي عليك يا رسول الله. دراري اللي عنده شي تقول يلوحو. وانت تقول واش حنا غادي نبرحي الخنيفره الروبيو؟ وانت راه كاينين حنا وشكايرنا صاحبي. وصافي لوحو الشكاير. شتي باين راه هازين معانا شي حوايج مهمة اصاحبي. مهمة؟ اذا تلاحوا نتوما وخليو الشكاير. واش من نيتك الروبيو؟ صافي صافي واقيلا قربنا نوصلوا. ياك يلا الدراري غنحسب حد 3 كلشي تلاح. 1 2 3. اشكون ما تلاحيتوش؟ انت ما كنعرفو شنو هو الروبيو. شنو هو؟ ما كنعرفوش نعومو. تتلاح ليا. وحلو والمهدي ويو انا سلامتك اخاي مزيد زيتي من الطاليان. ودير رجلي اخاي المهدي من الطاليان. وفين هي الطوموبيل اخاي مزيد؟ وهي حطيتها عند العساس، راك عارف يمشيو يشرطوها البراش. وباين غتكون سي طوموبيل مزيانه اخاي مزيد. كي دايرة؟ عريانه من الفوق. سريتي ديك دي cabriolet. ليوناردو. وفين هي طريزه؟ شمن طريزه؟ ومراتك اخاي مزيد. المدام بقات مع الوليدات في الطاليان. نسيتي يومين اخاي مزيد ودرسي الوليدات. لا طالي شارجيتهم من Play Store. ودابا لا زيتي اخاي مزيد. والو اخاي المهدي نسيت chargeur ديال التليفون ديالي غنهزو ونرجع. وهي رجعتي من الطاليان على قبل chargeur اخاي مزيد. كي داير الزو في الطاليان؟ وانت واش هادي حالة شي واحد مشى للطاليان؟ انت راه ما شفناهاش كي دايرة. حل لي الباب اصاحبي. وكيفاش شنو وقع لكم؟ وانا نعاود لك اخويا كي الخرافة. ركبنا في البار، مشينا دخلنا للبحر، واحد شوية تسمع الروبيو تيعيط وراكم وصلتوا، تلاح تلاح تلاحينا. عين الدرع عين الدرع صافي. هما يبانوا لي الطاليانيين، قلنا الله وصلنا للطاليان ونقصد واحد الطاليان. قلت ليه hola qué tal؟ قال لي نعم اخويا. ويلي طالياني تيهضر بالدريزه. وتشلا راه مغربي يا سيدي. مغربي ساكن في الطاليان. لا مغربي عايش في المغرب. كيفاش؟ ترى تلاحينها في مارتيلا صاحبي. ودابا راه مشكل اخاي مزيد، راه خصك ترجع من جيت. كيفاش ترجع من جيت يا سيدي؟ وحيت الوالد باع الفراس ديالك والبيت ديالك راه واحد خونا زي من الأوت ديفوار. وانا انت غترجع للطاليان عند وليداتك اخاي مزيد. الله يفكرني بالشهادة. امشي امشي. نعم الوالي. اجي وليدي عافوك باش كتسخر ليا. فين؟ غتمشي للقيصريه ديال الذهبية وغتجيب واحد 5 يترو ديال الزيت الرومية. الزيت الرومية الواد ناخذو مع ابراهيم مول الحانوت. علاش غنمشيو للقيصريه ديال الذهبية؟ حتى ابراهيم مول الحانوت مابقاش يبيعها، نجيبوها عند الهري. وحتى الحوانت سيدي كاملين ما غيبقاوش يبيعوها. علاش؟ وماشي راه زادوا فيها، غيوليو سيدي الزيت الرومي يبيعوها الذهبية، غيولي 10 يترو ديال الزيت الرومي قيمة غرام ديال الذهب. هاي الوقت غتزيد ان شاء الله. وسيدي قال لك من هنا للقدام غيدخلوها في هذاك الشيء ديال التصريح بالممتلكات. الا لقاو عندك 20 يترو ديال الزيت وما مديكلاريش بها غمشيتي للحبس. دابا الوالد الا كان بنادم مقدي خضيره وهادشي 5 يترو ديال الزيت معرض للاغتيال في اي لحظة. الله يرحمه. انا نقول لك الوقت غتزيد ان شاء الله. ومن هنا لقدام سيدي ما غتبقاش تسمع بنادم خانس فلوس، غتولي تسمع بنادم مزيد. وهذوك الناس اللي لاباس عليهم براده، بالنيس، بالقاسم، مشاو. غتولي تسمع منا لقدام وما كاين غير السي المزيت، السي زيات، السي الزيتوني، هادو هما البرجوازيين من هنا لقدام. والزيت العود الوالد فين شاده؟ حتى زيت العود راه غيبقى تعاويد. ماشي ابراهيم مول الحانوت مسكين البارح خرصتو كامل وبغى غير يصدقو، تقول شي واحد خدا عندو بوديزه. زيت العود فين؟ زيت العود راه غتبقى ملاوها يدهنوها الدريات غير شعرهم ويدهنوا بها المشي. جري جري وليدي جيب لنا الزيت، جري. صورين سوفري كامل. نجيب شي كاس. طلع بشي 10. اصاحبي نربك 10 دراهم ماشي 10 ريال. فاش يجي عند مول الزريعه 10 دراهم. 11. يلا صحيبي لقى، يلا لقى ميلا. اخي نجي تقابل شي كاس. sec ولا mélange؟ ولا كاس زيت زيت اصاحبي. وانا شفتك تتحك سيري قلت واقيلا يكمل فودكا ولا الكوكو. دويتا. لا لا زيت. انا صحيبي يلا الله يعفو عليكم من القلي. القى. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام. انت هو البزناز ديال الزيت هنايا؟ انا هو البزناز ديال الزيت هنا. راه شي 3 يترو. لا صاحبي كنبيع الكاس. واش جمع دوك الكيسان وعمر لك 3 يترو؟ صاحبي هادشي تتهضر عليه انت overdose، ما نقدرش نريسكي معاك فيه. راه ما بغيتوش ليا صاحبي، راه كنعاود فيه البيع. نعم اخويا كنعاود البيع. دابا نتايا منافس ديالي، يعني ال concurrence ديالي داخل ال secteur ديالي وبغيت تبيع. سير اصاحبي غير سير، راه بسبابك زادوا في الزيت. عقل عليها. عقلي فيها. سير عمرتو البلاد خبز وبراد. خويا مجيد اعتقني بشي نص كاس. لا خويا عندي ها كاس عبار. الله يحفظك الا ما عطينيها نص كاس. لا خويا ما نقدرش. وانت شوف راه باقي لي بها بيض وما عطيش الجميلة تلصق لي. اعتقني. صاحبي انت تعرفوني درويش ما تنبغيش نخسر ليكم. الله يحفظك الله يحفظك الله يرحمك والدي. شوف اصاحبي اخر مرة ندير معاك هاد اللوبيان هذا. انا عارفك ولد الناس انا كوب. مش هاك تا واحد منك تيجاوي وانت كوب ما تخافش راسك. يلا دور حي. الله يحفظك. اخونا واش اضرب اطلع. اسمح لي هاك. واو شحال هاد؟ درهم. درهم. واش انا مفرش الملحة الحية وتطلع بمويله صاحبي. والله الا عندها يا اخي نمشي. يا ارا داك الكاس هاك اخويا رزقك سير لي يسهل. والله حتى الجميلة خليتها شاعله تلصق ليا. الله يحفظك. سير اخويا ديك الجميلة طيبة بالماء. اش كتنازع عليا دابا اخي نمشي؟ انت صاحبي ما تتنش عليا الا عاطيني درهم. سير اخويا غيرها راه الزيت ولا غلا من النفط. تتعرف النفط؟ سير انا نفط خويا. واش ما كاينش شكون هذاك الشفار؟ ما كاينش شكون جيت كلمني لك والله ما نتعاطف معاك. كلمني مش عاجبني واش يديكم. واش سيدي هضر واحد بواحد. زيد اسيدي. ولدك شفار. زيد. ولدك نصاب. دارينا رزقنا. فاش نصب عليكم؟ ولدك باع لنا الزيت مغشوشه ضرتنا ونصب علينا. شحال اسيدي باع لكم هاد الزيت؟ 5 دراهم لتر. وكاين شي زيت ب5 دراهم لتر وديرها من ثمنه باينة مغشوشه. حمد الله ملي ما قتلاتكش. اش من رجينا على قبل الزيت الرومي يبيع لنا ديال الموتور. يا زيت زيت ياك سيدي نتوما باغيين زيت ديال الطياب. هو باع لكم زيت طيبة وفايته في الطياب كاع. والحمد لله ملي باع لكم الزيت ديال الموتور. جارنا عبد السلام سيدي راه باع ليه زيت ديال الكيف وقلاو فيها الحوت والفريت. فينا هما دابا؟ راه تيرجموا عباد الله بالحجر في l'autoroute. حنا مالنا ماشي شغلنا ولا غير سير اسيدي قتلنا. الشريف عطيني فلوسنا. السي محمد تسير فرتك عليا الزور. ما غنفرتك تيخرج. واش غنعيط لكم المالينوا؟ يا النصارى بغيت تجلس لكم في الركابي. ليندا قال لك يطرو ب5 دراهم طز. جيك ما بيع اليوم البوديزه اللي خدينا الصباح. مشيت مشيت. اليوم نطيح. حلك في هاد الدار هادي. اي وقالوا اشتري قبل منك. لا، في هاد الطرح غنزبطك. يلا زيد. زيد. كل هذا. اي بادي كتدفع في البيع قبل البداية. زيد ها هو كليناه. وزيدك اسيدي تاعك. هاك السخاوة. زيد ها هو مشى. عجباتك السخاوة. اي. ها واحد، ها جوج، وثلاثة وضامة. يلا جمع مول الشمع. سيدي راك عفريت. وكي جاتك السخاوة ديال صحاب ال connexion. وهادشي عليك سيدي. اش دار لك هادشي؟ ويدار ليا الحاج راك خاسر. ولا على الكيف؟ لا الكيف عفا الله مبقيتش نكمي، وليت كناكلو. ياك كيفاش كتاكل؟ دابا الدري مجيد كيجيبو كيخلطو مع دوك التقيوتات وسليلو وكنضربوه في كاسكرون وكاين عاد الضحك تم. لطيف وسيدي دابا راه قننوه. اويلي على قنو. دابا كمي وشرب وكول وسير زرع، ما كاين اللي يدومك. وعلى عينك ابن عدي. على عينك ابن. وشوف الحاجة تواخر الزمان، انا راه ملي كنت نكمي الكيف وترى نجبد عليها 60 كيلومتر جيت الواد ونكمي وبتخبيه، وعندك يشوفني الوالد، عندك يشوفني ال gendarme. هو منين نكون راجع للدار ما نبغيش ماني الدار يشمو فيا الريحة، وكنت نمضغ هذيك مسكه ديال الفلاش وناكل النعناع وندهنو على يدي. ها واحد النهار تغلط لي النعناع مع الحريقه، امضغتو لساني ورم. لطيف لطيف. وهاد الكيف راه ما كنتش نحمل نسلم على عباد الله. ما عرفت علاش ما كنتيش كتعمل تسلم عليهم. هو الناس كتكون اسيدي راس الريحة وتسلم عليك وتشم لك الكموسه ويخسر لك الكيف. ايه. ماشي واحد النهار يا ابراهيم مع سلم عليا مشى شعلت شقف راسي يطنط فيه الشقيقة. كان داير شي ريحه مجهده واقيلا. يا ودي مصابي الحاج كون كان داير ريحه، ها ريحته تقبص بحال تقول شي جرو ميت الله يرزقك. لطيف لطيف. واش يا سيدي علاش ناضوا هاد الناس وهاد الهيلاله وقنوا الكيف؟ بالك اسيدي شي واحد من الحكومة وبغى يكمل الكيف وخايف يتشد ناطق عن الكيف. وشوف هاد العفاريت. والله الا عفاريت. شوف ان شاء الله الحاج يخرج رمضان غيقنو تا الشراب. حتى لا قال لك الشراب راه حرام. اها والكيف تا هو راه حرام. كان حرام دابا ولا مقنن. باب باب الفخ هذا. او وانت فين غادي؟ غادي للبلاد الوالد. البلاد وما موالفاش لك. غنمشي نفوج شوية. تفوج؟ ومع ملا توانس من الدنيا خاوية. غنمشي نريح في الربيع شوية. الربيع. اجي في خبارك راه الكيف غيقنو. في خباري. ايوا سيدي ملي في خبارك الكيف غيقنو ديك البلاد والله سيدي لا حطيتي في رجلك. وعلاش الوالد؟ يقبك انا علاش بغيت تمشي لتما؟ والله الوالد لا حشومه عليك، هذيك الارض غتخليها تبور ما كتزرع فيها والو. كنزرع فيها قالك واش كتزرع فيها؟ اللفت والفجل، ولا ما بعدتيش مني راه غنزرع فيها حتى الخيار. والله هذيك الواد واش باقي شي واحد كيزرع هذا الشيء؟ الوالد انا راه جيب لك ضربه ديال العمر، هذيك البلاد غنزرعو فيها الكيف. الكيف فخر يامي باغي يطردني غفلون اسكوبار، يجيو الميريكان يتيريو فيا يقتلوني انا قاعد. وزيدون ديك الارض اللي باغي تمشي ليها ما كيصدقش فيها الكيف. ولا الوالد الكيف راه غيولي مقنان كيصدق في كل شيء دابا. مقنان واخا هكاك لا. والوالد الله يهديك شوف والله ما غنفوتو ثلاثة ديال الحصدات. الحصده الاولى غنشريو فيلا في تاغازول، الحصده الثانية غنديرو شي projet، الحصده الثالثة غنتشدو كاملين. انا نقول لك ودخل وليدي يلاه دخل حيد راه 8 هادي والحجر الصحي مازال، سير عيط قبل من الكيف. الو الو وفين كنمشي؟ والوليد واش وانا في البلاد. واش باقي تما؟ باقي هنا. غنضر انا الكيف. وانا كل شيء الا الكيف. واش ناض؟ ناض الصداع، ناض التروينه، ناضوا المشاكل، ناض المقدم، ناضوا الجدارميه، ناض القايد، والترى فاكينا معاهم بزز. واش قديتي الامور ديالك؟ صافي قديت الوريقات، قديت الرخصة، كلشي ناض. ايوا مزيان اسيدي ملي قديتي الوريقات ودابا غيكون ناض الكيف. ولا ناضوا ناس وحدين اخرين قالوا لك الارض ديالنا. اجي وليدي هاد الناس اللي جاو عندك قالوا لك الارض ديالنا، فيهم واحد راجل قصيور قال لك انا سميتي علي. اييه ايوا وليدي هذاك راه هو مول الارض. هي انت الوالد كذبتي علينا. ولا وليدي راه جدك كذب عليا انا وياك، راه كان عا خماس تما. ايوا c'est trop tard الوالد. كيفاش c'est trop tard؟ والسي علي راه فاتح دابا شي ست الغرزات في راسو، certificat فيها شي 60 يوم. الله اكبر، مسخوط الوالدين كحلتيها. ايوا وفين دابا؟ وانا في واحد l'hôtel هنا في البلاد. واش كاين شي وطيل في البلاد كتنز؟ اييه كاين. فين؟ عين قادوس. مسخوط الوالدين. واش شحال حكموا عليك؟ 3 سنين. مزيان، كنت كنقول لكم مسخوط الوالدين هنا قبل ما تجي، كنقول لك الثالثة ثابتة، هاي صدقات الاولى ثابتة، ثبتوها لك هي الاولى. ومزيان ما تجي فين تكمل 3 سنين تلقى الكيف كيتباع في افيطو. والمهدي السربي البنادم اتي وقول لي بالصحة والراحة. يلا ici vous êtes chez vous، le bain douche، le jacuzzi. يلا ولد غفلون سالي الله ودار حمام سخون. ولا حمام سخون ولا حمام سخون، ونسيت الصابون ونسيت الصابون، ولا حمام سخون ولا حمام سخون، غير جيب صابون. غفلون، 30 درهم ديالك، عطيني واحد الشابان ومشطه ووصي لي الكسال. انا ولد وقول لي ما يديرش ليا بحال ذاك النهار. واخونا واك شابوان، سير اخونا والمهدي وتهلا في ال client وعندك تحردو لا يصدق جيبو وحاردني انا وياك. اضرب عطية. السلام عليكم. واش المرضي؟ خويا قالوا لي كاين شي حمام جديد هنايا، ما عرفتيش فين؟ oui صاحبي، انا تنقلب عليه، عرفتي راه تقلقنا، بغينا نعومو ما لقيناش. وانا نشوف القدام، الا بان لي انا نقول لك اخويا. صافي واخونا. واش هاد festival ديال شابان وديال الخراقي ما بانش لك؟ كيفاش؟ وانت راه حمام هذا صحيبي. واش تا هو الحمام جديد؟ انا هو الحمام جديد. وشحال اخويا؟ خويا 30 درهم. ويلي على 30 درهم، انت ما كتحيد ليا الوسخ من حسن السيرة. وصحيبي هذا راه حمام عثماني في نيبان تركي، دخل لعندي ب 30 درهم ولا خويا تسنى الحمام ديال الدولة شي حل وسير اخويا. شنو هو دابا تطناز عليا حمام 30 درهم، انت مالو شنو فيه؟ خويا راه فيه الويفي. يا انا فيه الويفي، فيه الويفي وداير ممنوع استعمال الهاتف، انت باش تكونيكطا انايا بالكلاكيطه. صحيبي حنا ملي حلينا الحمام لقينا هاد البلاصة فيها الويفي، تدخل تحمم 30 درهم مرحبا، ما تدخلش سير اخويا غيرها. دابا 30 درهم ما كاينش بزاف. انت حط 30 درهم اصاحبي. هاكا شي. واخونا رمان شحال هاد؟ 15 درهم. اصحيبي انا قلت لك 30 درهم. ايوا راه هي هذيك، حتى انا عندي غير العومه ديال الهنود. كيفاش العومه ديال الهنود؟ غنغسلها النص الفوقاني. هذا نظر خونا، عرفتي ندخل لقاد النص التحتاني فازق ولا فيه شي قطرة الماء غنضربك تيرقد عليك نصك التحتاني. يلا lavage مهدي احضي مع هاد خونا. واخونا وين راه يقوي؟ نسيت الخلاص. حمام سخون. خويا هاد 10 دراهم هادي راه ما تسخن لك حتى مقراش ديال الماء. وانت راه مولف كنهضروا 10 دراهم انا. وانت صاحبي واش داخل المسبح البلدي؟ هذا راه حمام تركي VIP médical اوتوروفيرس. هاد 10 دراهم صاحبي ما تخلصنا حتى الفاتورة ديال الماء. انت راه غادي نعوم بلا ما نكب عليا الماء. يا وكدير هاد العمال؟ وغادي نوي. كيفاش نوي؟ غادي نتشمم. وهادشي يا صاحبي صحاب تيموم على هاد الجيل. صافي. عرفتي ندخل نلقى صحايبي فازق. لا. غتبقى تاكل في العصا تتنشف. لا، نتشمم ونخرج بحالاتي. client ديال اخر الزمان هادو والله ما دير معاهم حتى اركاب. المهدي بدا تنقص من البوطه. المجيد. واش انا جات؟ اسيدي مبروك ال projet جديد. الله يبارك فيك. ايوا شنو، حنا ما نعوموش ولا؟ لا نجات، هذا ما دايروش للعيالات. علاش؟ اختي العيالات نتوما كتجلسوا في الحمام ب4 السوايع، 6 السوايع، 12 ساعه، واربعة ديال العيالات غينشفوا ويكسبوا. ايوا هي اللي درتي ال mixte. سير نجات، الله يسهل عليك. mixte ديروا حنا dinde كاع جنس ناقص. تضرب راه هو مخبي لك من مور النخله. تسير اعتق اعتق اخي مزيد. تا شو واقع اصاحبي؟ والبوطه سالات، حتى البوطه عاد عمرنا البارح. ويي راه زادك عبد الله الغليظ. عرفتي شنو؟ مشى لزيت السخون، بقى تيخوي البرمة تنعاودو نعمروها، تيخوي البرمة تنعاودو نعمروها، تيخويها تنعاودو نعمروها. ملي مشيت دويت معاه قلت ليه سري في السدير، قال لي بغا نسخن. وصاد عبد الله مازوط، واش عبد الله دخل يدوش وانا قال لي غندخل للطواليط اصاحبي. ويا اخي مزيد راس نصحابو client. عرفتي شنو؟ بقيت تنحك ليه بقوة الوسخ ويضعف. انا تيصحاب لي داك الغلط غا الصحمه، ساعة هو وسخ وشحال خرج منه ديال الوسخ. عرفتي لا زمعناه غنمرطبو به السطح اخاي مزيد. صافي اخاي المهدي، هذاك الخلاص ديال عبد الله ضربوه على حساب. والمشكلة مسينا اخاي مزيد، واحد السيد تنحك ليه دابا قال لي علاش ما تدير شناهي؟ لا دابا اخاي مجيد هذيك كيديروا لك السلام ملي تيكون تيكسل شي واحد. وعلاش اخاي مزيد؟ باش ملي يطردق ليه الركبة ما تسمعش. يلا ودخل دير. ولد غفلون. الشيف. اش هاد الفوضى هادي اسي؟ شنو الفوضى الشيف؟ شنو هاد الروينه هادي؟ شنو هادشي؟ حتى الشيف ما كاين لا روينه لا والو. ها دابا خملنا الدار وخرجنا الاتات تينشف شوية. اتات اتات هي كيس محكه الخرقة الصابون، اش هادشي هذا؟ ولا الشيف هذا راه الاتات ديال الدوش. دابا حيت حنا ملي خملنا عرقنا وجمعنا غفلون كاملين جملة ودوش لينا وخرجنا هادشي تينشف. ياك جاتنا شي اخبار باللي داير شي حمام سري وكتدخل الناس يعوموا، اش هادشي هذا؟ وتشلا الشيف ما كايناش الهضرة، انا ندير حمام سري؟ لا لا انت. سخونة ولد غفلون. اشنو هو هادشي؟ هادو اصحاب الخوادري لاعبين Free Fire. لاعبين Free Fire؟ اسيدي حنا راه عندنا امر بالتفتيش ديال هاد المكان هذا. وتشلا الشيف راه اعداء النجاح هادو. بحال الله الله على تحمحيمه ولد غفلون، الله يعطيك الصحة. غير هو داك اتاي ودرتو فيها الزعتر. شكون هو هذا؟ هذا خالي الله يرحمه. خالي. مرة مرة كيجي يزورنا. مرة مرة كيجي يزورك. مزيان. يا الحمام يا سلام، ها هو داك الويفي تقي شوية. ايوا وشكون هو هذا تا هو؟ هادي مرت خالي. واحد الصاف ديال 50 درهم قاعدك. اخويا كا 50 درهم بعد مني يا سيدي. الله يخليك. حيد الشريف خنقلبوا هاد البلاصة هادي. لا الشباري هاش، وانا نعترف لك بكلشي. الشاف انا كنديرهم ب7، داير حمام سري، كنبيع shampoing contrebande، داك الصابون البلدي كنزيد فيه جافيل باش بنادم يبيع. انا الشاف مرونة. مرونة. دخل تضرب شي تحميمه. لا انت اللي غتمشي تضرب معنا تحميمه. ويلي عندكم حتى نتوما الحمام الشاف؟ واجد الحمام. فيه الجاكوزي. كاين الجاكوزي. ما كرهناش شي ماساج الشاف. ما طلبتيه على الموجود، غنديروا لك massage بال finition. والمهدي السربي بنادم اتي وقول لي بالصحة والراحة. يلا ici vous êtes chez vous، le bain douche، le jacuzzi. يلا ولد غفلون سالي الله ودار حمام سخون. ولا حمام سخون، ولا حمام سخون، ونسيت الصابون، ونسيت الصابون، ولا حمام سخون، ولا حمام سخون، غير جيب الصابون. غفلون، 30 درهم ديالك، عطيني واحد الشابان ومشطه وصي لي الكسال. انا ولد. وقول لي ما يديرش ليا بحال ذاك النهار. واخونا واك شافوان، سير اخونا والمهدي وتهلا في ال client وعندك تحردو لا يصدق جيبو وحاردني انا وياك. اضرب عطيه. السلام عليكم. واش المرضي؟ خويا، قالوا لي كاين شي حمام جديد هنايا، ما عرفتيش فين؟ ويا صاحبي، انا تنقلب عليه، عرفتي راه تقلقنا، بغينا نعومو ما لقيناش. وانا نشوف القدام، الا بان لي راه نقول لك اخويا. صافي واخونا. واش هاد festival ديال شابان وديال الخراقي ما بانش لك؟ كيفاش؟ وانت راه حمام هذا صحيبي. واش تا هو الحمام جديد؟ انا هو الحمام جديد. وشحال اخويا؟ خويا 30 درهم. ويلي على 30 درهم، تما كتحيد ليا الوسخ من حسن السيره. وصحيبي، هذا راه حمام عثماني فين يبان تركي. دخل لعندي ب 30 درهم ولا خويا تسنى الحمام ديال الدولة شي حل، وسير اخويا. شنو هو دابا تطنز عليا حمام ب 30 درهم؟ تا مالو، شنو فيه؟ خويا راه فيه الويفي. يا انا فيه الويفي، فيه الويفي وداير ممنوع استعمال الهاتف، تا باش نتكونيكتا انايا بالكلاكيطه؟ صحيبي، حنا ملي حلينا الحمام لقينا هاد البلاصة فيها الويفي. تدخل تحمم 30 درهم مرحبا، ما تدخلش سير اخويا غيرها. دابا 30 درهم ما كاينش بزاف. تا حط 30 درهم اصاحبي. هاكا شي. واخونا رمان، شحال هاد؟ 15 درهم. اصحيبي، انا قلت لك 30 درهم. ايوا راه هي هذيك، تا انا عندي غير العومه ديال الهنود. كيفاش العومه ديال الهنود؟ غير غسلها النص الفوقاني. شهاد انا خونا، عرفتي ندخل لقاد النص التحتاني فازق ولا فيه شي قطرة الماء غنضربك تيرقد عليك نصك التحتاني. يلا lavage مهدي، احضي مع هاد خونا. واخونا وين راه قوي؟ نسيت الخلاص، حمام سخون. خويا، هاد 10 دراهم هادي راه ما تسخن لك حتى مقراش ديال الماء. وانت راه مولف كنعوم 10 دراهم انا. وانت صاحبي واش داخل المسبح البلدي؟ هذا راه حمام تركي VIP médical اوتوروفيرس. هاد 10 دراهم صاحبي ما تخلصنا حتى الفاتورة ديال الماء. انت راه غادي نعوم بلا ما نكب عليا الماء. يا وكدير هاد العومات؟ وغادي نوي. كيفاش نوي؟ غادي نتشمم. وهادشي يا صاحبي، صحاب تيموم على هاد الجيل. صافي. عرفتي ندخل نلقى صاحبي فازق، غتبقى تاكل في العصا تتنشف. غنتشمم ونخرج بحالاتي. client ديال اخر الزمان هادو، والله ما دير معاهم حتى اركاب. المهدي بدات تنقص من البوطه. المجيد. واش انا جات؟ اسيدي، مبروك ال projet جديد. الله يبارك فيك. ايوا شنو، حنا ما نعوموش ولا؟ لا نجات، هذا ما دايروش للعيالات. علاش؟ اختي، العيالات نتوما كتجلسوا في الحمام ب4 السوايع، 6 السوايع، 12 ساعه، واربعة ديال العيالات غينشفوا ويكسبوا. ايوا هي اللي درتي ال mixte. سير انا جات، الله يسهل عليك. mixte ديروا حنا dinde كاع جنس ناقص. تضرب راه هو مخبي لك من مور النخله. تسير عتق عتق اخي مزيد. تا شو واقع اساي؟ والبوطه سالات، حتى البوطه عاد عمرنا البارح. وهي راه زادك عبد الله الغليظ، عرفتي شنو؟ مشى زيت سخون، بقى تيخوي البرمة سنعاودو نعمروها، تيخوي البرمة سنعاودو نعمروها، تيخويها سنعاودو نعمروها. ملي مشيت دويت معاه قلت ليه سري في السدير، قال لي بغا نسخن. وستاد عبد الله مازوط، واش عبد الله دخل يدوش؟ وانا قال لي غندخل للطواليط اصاحبي. ويا اخي مزيد راس نصحابو client، عرفتي شنو؟ بقيت تنحك ليه بقوة الوسخ ويضعف. انا تيسحاب لي داك الغلط غا الصحمه، ساعة هو وسخ وشحال خرج منه ديال الوسخ. عرفتي لا زمعناه غنمرطبو به السطح اخاي مزيد. صافي اخاي المهدي، هذاك الخلاص ديال عبد الله ضربوه على حساب. والمشكلة مسينا اخاي مزيد، واحد السيد تنحك ليه دابا قال لي علاش ما تدير شناهي؟ لا دابا اخاي مجيد، هذيك كيديروا لك السلام ملي تيكون تيكسل شي واحد. وعلاش اخاي مزيد؟ باش مني طردق ليه الركبة ما تسمعش. يلا ودخل دير. كنيتنا ما تقول. ولد الغفلون. الشاف. اش هاد الفوضى هادي؟ شنو الفوضى الشاف؟ شنو هاد الروينه هادي؟ شنو هادشي؟ هادشي الشاف ما كاين لا روينه لا والو. ها دابا خملنا الدار وخرجنا الاتات تينشف شوية. اتات هي كيس محكه الخرقة د الصابون. اش هادشي هذا؟ ولا الشاف هذا راه الاتات ديال الدوش. دابا حيت حنا ملي خملنا عرقنا وجمعنا غفلون كاملين جملة ودوش لينا وخرجنا هادشي تينشف. ياك جاتنا شي اخبار باللي داير شي حمام سري وكتدخل الناس يعوموا. اش هادشي هذا؟ هادشي لا الشاف ما كايناش الهضرة. انا ندير حمام سري؟ لا انت خونا ولد غفلون. اشنو هو هادشي؟ هادو اصحاب الخوادري لاعبين Free Fire. لاعبين Free Fire؟ اسيدي حنا راه عندنا امر بالتفتيش ديال هاد المكان هذا. هادشي لا الشاف راه اعداء النجاح هادو. بحال الله الله على تحمحيمه ولد غفلون، الله يعطيك الصحة. غير هو داك اتاي ودرتو فيها الزعتر. شكون هو هذا؟ هذا خالي الله يرحمه. خالي مرة كيجي يزورنا. مرة كيجي يزورك. مزيان. يا الحمام يا سلام، ها هو داك الويفي تقيل شوية. ايوا وشكون هو هذا تا هو؟ هادي مرت خالي. واحد الصاف ديال 50 درهم قاعدك. اخويا كا 50 درهم بعد مني يا سيدي. الله يخليك. حيد الشريف خنقلبوا هاد البلاصة هادي. لا الشاف هاش وانا نعترف لك بكلشي. الشاف انا كنديرهم بسبعة، داير حمام سري، كنبيع شامبوان contrebande، داك الصابون البلدي كنزيد فيه جافيل باش بنادم يبيع. انا الشاف مرونة. مرونة؟ دخل تضرب شي تحميمه. لا انت اللي غتمشي تضرب معنا تحميمه. ويلي عندكم حتى نتوما الحمام الشاف؟ واش هاد الحمام؟ فيه الجاكوزي. كاين الجاكوزي. ما قرعناش شي ماساج الشاف. ما طلبتي على الموجود، غنديروا لك massage بال finition.